العناية بالتسبغات مش كريم وخلاص. وخدي عندك المفاجأة، انت ممكن تكوني بتزودي المشكلة بدل ما تعالجيها. الحقيقة ان ناس كتيرة مش واخدة بالها منها ان مش كل تسبغ هو نفس النوع، وبالتالي مش كل بشرة هينفع لها نفس العلاج. في فرق كبير بين تسبغات بسبب الشمس وتسبغات بعد التهابات وحالات زي الكلف اللي بتحتاج إلى تعامل خاص جدا. ولما بنستخدم كريمات تفتيح أو خلطات بدون تشخيص وبشكل عشوائي، اللي بيحصل هنا مش تحسن خالص. اللي بيحصل إنه البشرة ممكن تتهيج، وساعتها التسبغات ممكن تسوء أو تفضل زي ما هي لفترة أطول. علشان كده فكرة إني أفضل أجرب لحد ما ألاقي حاجة تنفع مش بس بتضيع لك وقتك، لا دي كمان ممكن تبوظ لك النتيجة اللي كان ممكن توصلي لها بشكل أسرع. وخليكي فاهمة إنه بشرتك ليها لغة، لو ما فهمتهاش هتديكي نتيجة عكس اللي انت عايزاها. علشان كده لو عايزة تعالجي التسبغات صح، الموضوع بيبدأ بالتشخيص الصح، وبعدها خطة علاج مناسبة لنوع بشرتك ولنوع التسبغ نفسه. لو عايزة تبدأي خطة تناسب بشرتك اكتبي لنا في الكومنت واحنا هنوجهك للخطوة الصح، وخليكي متابعانا علشان تعرفي كل جديد